دنيوي أمر أخروي، مهما كانت حاجتك ومهما بلغت في نفسك من السوء ادع الله، فلن تصل إلى ما وصل إليه إبليس. الناس يقول يعني أنا عصيت مثلا أو فوتت الصلاة أو كذا، فأستحي أني أدعي، أو أظن أن الله ما بيستجيب دعائي لأني قصرت وظلمت نفسي وعصيت. فشو الجواب عن هذا؟ الجواب عن هذا أن الإنسان بس يتأمل كيف أن الله عز وجل استجاب لأسوأ خلق الله تعالى. دائما إذا ضربنا المثل بأسوأ خلق الله، من هو؟ إبليس. إبليس دعا الله فقال فأنظرني إلى يوم يبعثون. ايش قال الله عز وجل؟ قال فإنك من المنظرين. سبحان الله. إذا الله استجاب لإبليس لما طلب من الله عز وجل سبحانه وتعالى الذي هو من أسوأ خلق الله إن لم يكن أسوأ خلق الله، كيف أنت المؤمن الموحد مهما بلغت بك معصيتك ظن بالله خيرا؟ بل الله عز وجل ذكر كيف يستجيب لمن؟ للمشركين. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. يعني مشركين من قبل والله يعلم أنهم بيشركون، لكن لما دعوا الله عز وجل من قلب صادق مخلص مفتقر لله عز وجل، من كرامة الدعاء على الله عز وجل أن يستجيب للمشرك إذا أخلص وصدق مع الله عز وجل في تلك اللحظة. كيف عاد بعبده العاصي؟ فهذا مدخل شيطاني للإنسان أنه يقول له أنت عاصي. ومن منا اليوم يجي واحد يقول أني ما عصيت الله؟ لو الحين أقول لإخواني وأخواتي اللي ما عصى الله يرفع يده، إيش تتوقع؟ في أحد بيرفع يده؟ ما في أحد بيرفع، كلنا ذاك الرجل. لو لم يدعوك إلا محسن فبمن يلوذ ويستجير المذنب؟ من؟ وين يروح المذنب؟ المذنب مهما بلغت ذنوبه فإنه يتوجه إلى الله سبحانه وتعالى، يتوجه إلى الله مخلصا له الدين بقلب صادق يحسن الظن بالله سبحانه وتعالى. أمر دنيوي أمر أخروي، ما كانت حاجتك ومهما بلغت في نفسك من السوء ادع الله، فلن تصل إلى ما وصل إليه إبليس، ولن تصل إلى ما وصل إليه المشركون ما دامك من أهل التوحيد وأهل الإسلام والسنة، ولله الحمد.